السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا، أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومسرة. أنا اليوم في موقع منتزه إسعال، المنتزه الجميل الذي أقيم هنا في منطقة إسعال. شكرا لكل القائمين على هذا المنتزه، شكرا لجميع القائمين على هذا المنتزه، شكرا بلدية نزوة، شكرا للشركة العمانية للغاز الطبيعي المسال، وشكرا لكل من وضع بصمته في هذا المنتزه. طبعا هذا هو مدخل المنتزه بدرج مرتب ومنظم لذوي الاحتياجات الخاصة، أيضا مخصص مكان لهم. وفي استقبالكم الأشجار والورود الجميلة بيكون من الجهتين طبعا. وما شاء الله طبعا هذه راح تكون كافيتيريا موجودة هنا لرواد هذا المنتزه. وهذه دورة المياه اللي بيكون فيها باب من الأمام وباب من الخلف، مخصص للنساء وللرجال، قسمين مختلفات. طبعا هذا جانب الألعاب للأطفال، وما شاء الله مرتبة وجديدة وشغل عدل يعني. شكرا لكل من ساهم في ذلك. طبعا المنتزه يحتوي على 6 استراحات مثل هذه. هذا 6 الاستراحات تحتاج للتشطيب الأخير فيه يعني، ونرجو من لديه الاستطاعة تواصل مع القائمين ودعمهم. مثل ما تشوفوا هذه راح تكون مسطحات خضراء، هذه المسطحات الخضراء تحتاج نفس الشيء دعمكم. لمن لديه الاستطاعة أنا أقول هذا المنتزه الجميل بجماليته الرائعة لا تقصروا فيه. وهذا الممشى وهذا الجدار اللي بيكون فيه السياج الحديدي. طبعا السياج الحديدي لم يتم توفيره، من ضمن التشطيبات الأخيرة اللي باقية اللي هن السياج الحديدي هذا اللي بيكون في هذا الجدار اللي داور مدار على المنتزه، والمسطحات الخضراء، وأيضا الاستراحات اللي ذكرت لكم إياها اللي تحتاج لتعديل بسيط وتشطيبات أخيرة. منتزه جميل بمعنى الكلمة. نشكر القائمين عليه ولكل من ساهم وتبرع ولكل من سيساهم ويتبرع خدمة لهذا البلد العزيز، خدمة لنزوة الخير، نزوة العطاء، نزوة التي تستحق. ما شاء الله على الأشجار المزروعة، وفقهم الله ووفقنا جميعا لخدمة هذا الوطن الغالي المعطاء عمان، نزوة الغالية التي تستحق. شكرا للجميع، أخوكم جمعة القابري.